يحيى بوكلال. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. السيد الرئيس، سادة الوزراء، زملاء النواب، السلام عليكم. الزول في اللون. في البداية وقبل الحديث عن مشروع قانون المالية 2017 أود أشير إلى نقطة التي تتعلق ببعض الممارسات المنتهجة ضد مناضلي حزبنا في غرداية الذين هم ضحية التحرش القضائي والمضايقات المتكررة، وهذا السلوك نعتبره دعوة للفتنة والفوضى، حيث أن ذنبهم الوحيد هو أنهم ينتمون إلى حزب ولد في حضن الحركة الوطنية التحريرية، جذره السياسية والأخلاقية تستمد من مناهضة الاستعمار والظلم، والذي كان الوحيد الذي طلب بلجنة تحقيق في أحداث غرداية. وفي الوقت وين هذا الجهاز أي جهاز القضاء والعدالة بات ساكتا عن التصريحات الخطيرة الصادرة من مسؤولين ساميين في الدولة حول خلفيات ومسؤولية بعض إطارات الدولة في فتنة غرداية حول مسؤولية مؤسسات الدولة بأكملها. دونك لولي هذا نندد ونطالب بوقف هذه التصرفات. وفيما يخص هذا القانون، الذين يقولوا بلي ceux qui ne veulent pas reconnaître la crise et de l'autre côté ils crient au secours. S'il vous plaît, un peu d'éthique, شوية من الأخلاقيات. Et d'ailleurs pour nous ce n'est plus une crise économique, la crise est d'essence politique. يعني أزمة سياسية وأخلاقية. وفيما يخص هذا القانون يقولوا باللي جاء في ظرف صعب، هذا صحيح نظرا للتحولات، سي اون كريز مونديال سي فغي، خاصة في الجانب الخارجي، ولكن في الداخل شكون اللي صعبوه؟ شكون اللي عقدوه؟ هل هي مسؤولية المواطن؟ أن السبب الرئيسي لهذه الوضعية هي السياسات المتتالية الفاشلة والمنتهجة منذ الاستقلال. ومن خلال القراءة الأولى يتضح لنا جيدا أن هناك لدى أصحاب إعداد هذا المشروع تفطن لاستدراك الحقائق المؤلمة. أولا، لا بد من إعادة النظر في طريقة إعداد مشاريع قانون المالية، وين العائق الخارجي اللي يتمثل في سعر البترول الخام لن يكن فصاعدا العنصر الفعال في وضع الأهداف الميزانيات للدولة. Donc il faut revoir la méthodologie d'élaboration des avant-projets des lois de finances où la contrainte extérieure, en l'occurrence le prix du pétrole brut, qui ne doit pas être un facteur déterminant quant à la fixation des objectifs budgétaires de l'État. خاصة وأن الصندوق ضبط الإيرادات le fonds de régulation des recettes هو في طريق الزوال، مما يؤدي بالتأكيد إلى عجز في الميزانية. Le déficit budgétaire qui devient de plus en plus insupportable et les investissements socio-économiques revus à la baisse. ثانيا انخفاض الفجائي، la baisse surprenante de 28% في نفقات التجهيز. Les dépenses d'équipement سيؤدي إلى تأخر في إنجاز كثير من المشاريع وإلغاء الكثير منها. ثالثا جهاز ضرائبي الغير المدقق، le volet fiscal، وهذا خوف من تداعيات الانتخابات المقبلة. Parce que la pilule sera difficile à faire avaler aux ménages affectés par l'introduction des taxes et le relèvement des impôts. فإن الضريبة هي التي تلزم توازن القانون المالية. C'est l'aspect fiscal qui conditionne la faisabilité des équilibres d'une loi de finances. إن الضريبة الجزائرية longtemps confinée dans la dimension pétrolière doit connaître une réforme en profondeur au lieu de procéder à des ajustements simplistes. كي كان سعر البترول يفوق $100، الحكومة كانت واش دير الحكومة في ذلك الوقت؟ كانت مهتمة في كيفية شراء السلم الاجتماعي ونهب أموال الدولة والسرقة سون ليميت، كما تؤكدها الفضائح المتكررة والمعروفة لدى الجميع. أين هي مسؤولية الدولة؟ الجزائر ولات قبلة للفساد والمفسدين. يجي الوقت de toute façon le peuple va demander des comptes. À chaque fois on essaie de faire dans la diversion
Mais il arrivera le temps où on sera donc au pied du mur. إن هذا القانون يعتبر تهيئة. شكرا سياحي ممكن